3 مرات استغفرت، ردت يشيل غيرته على خاله ما شاله، شلون باكر يشيل غيره على عشيره؟ والله قاصر متروسه فلوس. ابو فلاح، صارت بوجهك، صعد عندنا شغله ونترخص والبيت بيتك. يلا اخويا، مرخصتك ابوي، ظل نايم خطاره. عادل، ضيف خطارك ابوي. صار عمي، صار. يلا ابوي، مشينا. انا اترخص، في امان الله. ابو فلاح، الله وياك. الشيخ جاي علي ويعوفني ويطلع؟ لا، ما اعوفها له الا اسوي بيدي. ما دام الشيخ طلع وما احترمني، بسيطه، ان المضيف ظل فارغ. وين القى عليوي؟ وين القى عليوي واسوي؟ إيه أبوي. هاي القاعة اللي بدك تفصل لي اياها وترتبها حتى الحلال، اي، حتى الحلال اللي نجيبه نخليه بيها. الشيخ عرس لبه، ابوي لا حلال لا عندنا مشروع، باقينا على هاي النص قاع شمالنا. عليوي، خاب عليوي، الله يساعدك، شلونك؟ زين؟ الله يسلمك. شلونك بعد؟ الله يخليك. ايش عندك قاعد يم يا النخل؟ النخل واشكي همومي يا اخوي احس. لاوي، ادري بهمومكم هواي وكل شيء ما عندكم، حتى قاعكم مو مثل البشر، هاي كبيرة صغيره. جيتك بشغله كلش حلوة وبيها فلوس كثيره، شو تقول نتفق انا وياك عليه؟ شغله وبيها فلوس وجاينا عليها حسن؟ شنو هاي الشغله؟ شمتى انا ما تقولها؟ علاوي، الشيخ ماخذ قطاعيه مال القيعان كلها إله وانت ما عندكم. علاوي، الشيخ يمتلك كنز كبير ببيته، اشتغله انا وياك، وهسه هو ماكو والمضيف فارغ، وعويدل يشيل الدعوة وحده، لان عويدل هو الخادم مال المضيف ويطب ويطلع بالبيت، والاتهام كله راح يصير عليه. حسن، هاي شغله مو هينه، وشلون راح تصير طبته على المضيف؟ لا، ومالك شغل، الحل يمي، اعرف منين اطببك واعرف منين اطلعك، مالك شغل، يمي. وانا جاي. علي، السلام مالك عليكم. شغل. عليكم السلام اغاتي. السلام عليكم. اهلا أنا وسهلا. مو من هاي الديرة وجاي على شيخ ابو سيف، وين القاه؟ ابشر، وصلت، مش خلنا زدتك البيت الشيخ. علاوي، شوف، هذا حلها اللي جه، انا هسه راح ارتبها بعقلي. اهلا وسهلا. ما هلا. ما هلا، حي الله بالمهلي، تفضل تفضل منا. انا راح ارتب لك اياها، ابقى هنا واقف. السلام عليكم. عادل، جانا خطار من ناقم وتلقوا الشيخ ما موجود. يلا يلا، توكلوا على الله، تلقوا ضيفكم عيني. هيا هذا ابوي. وسهلا. راحت فلوس الشيخ كلها عادل. الشغلة مو هنا، والشغله بين ما يجي الشيخ. خطارنا، تفضل. قلبك، انا اترخص، ضيفوا خطاركم، يلا وليدات. يا هلا يا هلا، تفضل. ما هلا ما مساكم الله بالخير. الله بالخير والعافيه. الله بالخير. الله بالخير والعافيه. الشيخ قبل فترة جانا للديره وراد له شروه مال حلال، موجود؟ يتاخر؟ اليوم انتظر. متاخر، خلينا نقوم لك بالضيافه. انا رايح عمي، خاف الشيخ يتاخر. الله يحفظك، مشكور. علي، علي، عاشت ايدك، شوف الفلوس قاسم من انا وياك. حسن، مو وقت تقاسم هسه. وقلت اريد من عندك تضمن المكان بعيد، وانا راح اروح اشيك الوضع هناك ونشوف ايش راح يصير. روح عافية بالسلامة شيخ. تعب تعب، كون على ثقه، تعب. الله يساعدك بويا، موصى على شرو مال حلال، جاك شخص من غير ديرة. اي ابويا، مصح هدانا. اي بويا، راح. خير ان شاء الله. ليف وحسن، خلينا ناخذ الفلوس ونروح نجيب ونجي. عافية يا الفاتح الخاصه، ماخذ 50 مليون وعندي من هناك 50 مليون، 100 مليون مليونات. ما حد طب المضيف، بس الخطار طب وطلع وابنك موجود. دقيقة، ما دام ما حد طب المضيف مالي، الباقي مني وبيه، وانت خالد جعال عادي. اعصابك، على كيفك، ما اريد اخسرك، حراميك حرام بيت، وهذا عادل هو البايك. ليث، اخذوه ربطوا لي اياه، اخذوه. حرامي. الله شاهد علي، بريء. الشال. حسن، الله وكيلك بريء. ابوك شيخك وانت خال ولده ربطتوه. استغفر الله، خال ولدي عادل، انت خال ولدي. استغفر الله، خال ولدي عادل. شيخ عادل الباق ابنك شال. مرات استغفرت، ردت يشيل غيرته على خاله ما شاله، شلون باكر يشيل غيره على عشيره؟